الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بإحياء الليل قياما وسجودا، ذلك لأن الله عز وجل يقول وهو يصف عباده المتقين: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أيها الإخوة المؤمنون، كل إنسان يتمنى أن ينال رضا الله سبحانه وتعالى، ويسعى له سعيا حثيثا، ويعمل له من الأعمال التي ترضي الله ورسوله وتقربه إلى الله عز وجل. لكن الواقع أنه ليس هناك إلا أمران للوصول إلى الله عز وجل والتقرب إليه: أحدهما الفرائض، والثانيهما النوافل. فالفرائض هي الأركان الخمسة من كلمة الشهادة والصلاة والزكاة والحج وصوم رمضان، وحقوق العباد من الوالدين والأهل والأولاد، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وأما النوافل فهي العبادات النافلة والأعمال المأثورة والأذكار المسنونة التي لا يأتي عليها الحصر. وقد قال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. أيها الإخوة المؤمنون، من أهم العبادات النافلة قيام الليل وإحياؤه. فقيام الليل هو العبادة في آخر الليل الذي ينادي فيه الله سبحانه وتعالى نازلا إلى السماء الدنيا: ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزقه، ألا من مبتلى فأعافيه. فقيام الليل هو شرف المؤمن، قيام الليل هو دأب الصالحين قبلكم، وقيام الليل هو قربة إلى الله عز وجل، وقيام الليل هو مغفرة للسيئات، وقيام الليل هو منهاة للإثم والذنب والعدوان. وهذه الصلاة أي صلاة قيام الليل كانت فريضة محكمة قبل الصلوات الخمس، لكن لما فرضت الصلوات الخمس فإن هذه الفرضية قد تحولت إلى ندب واستحباب،
وهي أفضل الصلوات بعد الصلوات الخمس، وقد جعل الله عز وجل لها من الجزاء الوفير والثواب الكثير ما قالت عنه الآية المذكورة في القرآن: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وقد وصف الله عز وجل عباد الرحمن وعباده المتقين فقال: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقال الله سبحانه وتعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أيها الإخوة المؤمنون، كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم حريصا كل الحرص على قيام الليل حضرا وسفرا. إنه كان يناجي ربه، إنه كان يبكي بكاء حارا أمام الله سبحانه وتعالى. فكان قيام الليل قرة عينه، وكان قيام الليل بهجة نفسه، وكان قيام الليل هو نور روحه. وهذه الصلاة كان النبي صلى الله عليه وسلم حينما يودي فيجد فيه من النشاط ومن القوة في أعمال النهار، وذلك بقيام الليل. وقد كانت عائشة رضي الله سبحانه وتعالى إنها تحكي حكاية عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، تقول: مرة فقدت النبي صلى الله عليه وسلم فقمت ألتمسه فوجدته منطرحا ناصبا قدميه ساجدا أمام الله عز وجل يقول بكل إلحاح وتضرع إلى الله: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، اللهم منك وبك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. هكذا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي أربعا فلا تسأل عن خشوعهن وطولهن وتضرعهن، وكذلك يصلي أربعا فلا تسأل عن طولهن وحسنهن. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي ويقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. وقد بلغ الله عز وجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم بهذه الصلاة إلى المقام المحمود، إلى درجة الشفاعة الكبرى. قال الله سبحانه وتعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أيها الإخوة المؤمنون، كان الصحابة الكرام رضي الله عنهم على درجة عالية من قيام الليل. هذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إنه كان يقوم الليل وإنه كان يوقظ أهله. ذات ليلة إنه بدأ سورة الطور وقرأ هذه الآية: إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع، فخر غشيا سقط مغمى عليه، فحملوه إلى بيته وجعلوا يعودونه إلى شهر كامل. هذا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، إنه إذا هدأت العيون وإن الليل قد أرخى سجولا أو سدولا فإنه يسمع له دبي كدبي النحل وهو قائم يصلي صلاة الليل. وهذا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما، النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحثه على قيام الليل ويقول: نعم العبد عبد الله، نعم العبد عبد الله إذا كان يقوم الليل، نعم العبد عبد الله إذا كان يقوم الليل. هكذا كان الصحابة الكرام والتابعون العظام والسلف الصالح كانوا حريصين على قيام الليل. الإمام الحسن البصري رحمه الله سئل مرة عن الرجل الذي ينوي لكن لا يستطيع أن يؤدي قيام الليل أو يصلي صلاة الليل، فقال: لعل له ذنوبا قد منعته عن ذلك في النهار. أي إذا كان الإنسان مذنبا في النهار مخطئا في النهار فإنه يكون محروما من قيام الليل ومن صلاة الليل. وكذلك روي عن شيخ المربين الجنيد البغدادي رحمه الله، رآه بعض العلماء في المنام فسأله عن حاله: كيف أنت وفي أي حال أنت؟ قال: ذهبت العبارات وطاحت العشارات وضاعت العلوم
هو السجدة. وإذا كانت السجدة في آخر الليل، في قيام الليل، في صلاة الليل، فما أحسن هذه السجدة وما أجمل هذه العبادة. وقد أشار النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حديث رواه مسلم بن حجاج القشيري رحمه الله: إن في ليلة ساعة إجابة لا يوافقها عبد مسلم إلا غفر الله عز وجل له وآتاه إياه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أيها الناس، عليكم بقيام الليل فإنها دأب الصالحين قبلكم وقربة إلى الله عز وجل ومغفرة للسيئات ومنهاة عن الإثم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى السيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى جميع الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى